مساء الخير عليكم اهل اليوتيوب. اليوم غادي نديرو ان فول وارن اليكونت. هاد ليدي تاع اليكونت انا عمرها ما جاتني في راسي. السيد قال لي في الكومونتير دير اليكونت، رحت نشوف نصيب لي اليكونت معك حاجه مليحه، خاطر فول كثير بزاف بزاف بزاف. نظن اليكونت واقيلا قريبه مام على الجي، كي تجي تشوف من وارن تسمى فيها ديكولاج، شويه مسافه فوق البحر، ومن بعد بالخف نعاودو نحطوه في اليكونت. بون ما غاديش نستعملو هذاك الطياره اللي راه هذاك ماشي تاعنا، هذاك تاع الجيري. ستا بوينغ 737 800. ما عنديش بوينغ مليح في هذا السيميلاتور. اللي عندي مليح فريمون بزاف بزاف بزاف، يمثل مليح طياره، هو بوينغ 727. هذا هو السول بوينغ اللي زعما عندي مليح بروفيسيونيل. سينو الحاجه اللي عندي هي هذا الايربوس ا 320 اللي غادي نستعملوه اليوم، هذا تاع فلايت فاكتور. كاين ناس قسموني على توليس عندي ايربوس ا 321 تاعهم. غادي ندخلوا في الطياره دروك، ياك غادي ندخلوا في الطياره. فوالا انا في الطياره دروك، وغادي كيما العاده نقلعوا اولا لي باتري. لا باتري هي راك تشوف فيها، نقرب هنايا باش الناس اللي عندهم ايكران صغير يشوفوا، فاهم؟ لا باتري 1، لا باتري 2. فوالا لي باتري تاعنا يقلعوا. اش غادي ندير؟ غادي نشعل البيكون، داك اللمبه الحمراء اللي تفلاشي، غادي تشوفها من برا، نوريها لك. جيسبر راها تبان. مع هاد اللمبه الحمراء راك تشوفيها هنا الفوق، من بعد شعلت نشعلوا لا بي يو، من بعد غادي تبان. بون كنت على يقين باللي ماستر سويتش تاع لا بي يو والستارت تاع لا بي يو، كنت على يقين باللي كيعيطوا له باللي لا باتري تمشي على الاقل البيكون هذا، هاد لا لوميير هذا يتفلاشي بالاحمر، بصح لا ما تمشيهاش في لابيس. دونك ما عليناش نقراو هذا لا بي تقلع. كي لا بي تقلع، الحاجه الاخرى اللي نديروها هي لالينيومون تاع لي زيغاس تاعنا. كي هو يكون يدير لي زالينيومون، احنا غادي نخدموا شويه في لا نافيغاسيون سهله. غادي نبرمجوها في السيستم تاعنا، ومن بعد ديكولاج. دونك لابي غادي يدير واحد الدقيقه ولا باش تقلع. نوريكم الخرائط كنت نشوف فيهم قبل ما نبدا هذا الفيديو، كنت نرقب عليهم. نوريكم ديجا لو بلان. هو دي او ال او ال. عندنا خرجه هذه على حمراء، نروحوا نقطه اسمها غافول، نقطه اسمها ليكيل، ومن بعد نقطه اسمها ماغال، ومن ماغال نعودوا لهنا. هي كي تجي تشوف عندنا في اي بلان دو فول عندك لايروبور دو ديبار، يبدا ديما بالايروبور اللي تبدا منه، لايروبور توصل له يكمل به. شاكين بيناتهم عندك لا بيس هنايا تختارها، من بعد عندك لا روت دو ديبار اس اي دي راك تشوف فيها هنايا لا روت دو ديبار. من بعد لا روت دو ديبار توصلك لي ايرويز تاعك. من بعد عندك لا ستار لا روت داريفي اللي تدخلك لابروش اللي توصلك لا بيست. هنايا غادي نركزوا عليها كل خطره حتى تولي حاجه عادي. دونك اسمح لي تشوف نجي هنايا، غادي حاجه مهمه نديرها هنايا، ندير زوج صوالح هنايا على كل حال. اسمح لي تشوف نغيسيتي لا فيو هنايا، مانيش قاضب مليح هنايا لا فيو تاعي. دونك فوالا لي زيغاس نديرهم نافيغاسيون كي يكونوا طافيين، ما عندك ما دير. فوالا شوف يكتب لي اليني، يطلب لي الينيومون تاعهم، باش كيطفي لي موتور طفي لي باتري كلشي يروح لهم الالينيومون تاعهم، يفقدوا كاع الالينيومون تاعهم. اوكسيجين تاع الكرو غادي نديره، وغادي ندير ابي لير كومبريمي تاع الابي باش تعطينا شويه كليماتيزاسيون، سينو الطياره تحمى الداخل. حتى ولو انا غير في سيمولاتور بصح فو ميو نحاولوا باش نحترموا هاد الصوالح. نوريكم هاد الحاجه من برا. ها هو البيكون اللي قلت لكم عليه، راك تشوف راهي فلاشي بالاحمر ياك. نديروا الالينيمون تاعنا. قلت لكم الالينيمون نبداو دائما بانيت، لاباج انيت ا، لاباج انيت ا اللي عيطوا لها، وندخل لي زيروبور تاعي. كود او سي تاع وارن دي ا او، كود او سي تاع اليكونت ال او ا ال. كاع لي زيروبور الجيريان يبداو بدي ا، كاع لي زيروبور اسبانيول يبداو بال او، يبداو لي ليتر ال او. راك تشوف نيميرو دو فال غادي نسموه ما تحتاجش نسموه ا 1 2 3 مثلا. كوست 22
نيفو واش غنطلعو ندير 250 ونشوف. فوالا اي ار اس انيت اليني لي اي ار اس كونفيرمي لالينيومون. كيروح للداتا هنايا اي ار اس 5 دقائق. اوكي عندنا 5 دقائق. دونك هنايا اش غنديرو؟ نولي هنا الخريطه تاعي وهرا سهله. غادي نخرجوا عندنا 4 تاع لي بيست راك فاهم. غادي نخرجوا من 07 دروات هايله. باش نروحوا نيشان على بالك باش نطلعوا نيشان باش ما نديكولوش موفي سونس وندورو. الريح مفوار ماشي مهم اليوم. تختار اي بيست اللي تبغي. دونك زيد لي روت دو ديبار غادي نخرجوا لحمراء. غنوريكم لي روت دو ديبار تاع وهران. نجي لهنا وهران فوالا وهران احمد بن بلا لا روت دو ديبار الصعيدي. هادي نوريكم لي روت دو ديبار. عندنا هادي استعملناها من رحنا لالجيري فاهم. هادي تخرجك على شرشال ولا تيارت ولا على البيض فاهم. هاديك تكون ولا على غريس سا ديبون تكون رايح للسود ولا رايح لالجي ولا طريق قسنطينه ولا رايح لتونس ولا. عندنا هادي يمكن تكون رايح لوجده ولا مثلا شويه تخرج في وجده ولا تخرج في تلمسان فاهم. وعندنا هادي اللي تخرجنا في حمراء ولا لابو فاهم. هادي تطلع ياك غنديكولو نيشان نطلعوا على هاد النقطه نطلعوا على بحري ومن بعد من بحري نروحوا لحمراء فاهم. دونك غادي نقبضوا قلنا لا 54 لا اس اي دي 54 مؤخر هذا دي او ديبارتور هنايا بيس 07 ار وقلنا لا اس اي دي 74 هي هادي اس اي دي 74. نخرجوا على لا برو. هيا مساعدنيش لابرو هنايا ما غندير والو. باش الخرجه تاع لابرو مساعدنيش خاصني نخرج على حمراء فاهم. نخرج على حمراء ماشي على لابرو. ما ندير والو خليها هنايا فوالا. دونك يديني البحري راك تشوف يديني البحري كنوريك الخريطه هنايا طلعنا على بحري وما بروبوزي نخرجوا على لابرو. انا ما تساعدنيش نخرجوا على لابرو نساعدني نخرجوا على حمراء على حساب البلون دو فول تاعي. سما عندي راه داير لي حتى البحري هو وانا غادي نخرج على حمراء هنايا راك تشوف. هاي لا حمراء راك تشوفيها هنايا غادي نخرجوا على حمراء. كي تشوف البلون تاعنا ها هو هادي هي اللي راها هنا حمراء. هنا تخرج من لا روت دو ديبار تاع وهران. كاين هاد المسافه قصيره من بعد نعاود ندخلوا في لا روت دابروش. هاد لا روت داريفي لا ستار تاع اليكانت فاهم. لوكيل ومن بعد ماقال صح سيدي. بحري ندخلوا حمراء بليد ما كاش مشكل. هاي لا حمراء ندخلها هنايا. عنده زوج تاع حمراء. كاين زوج تاع حمراء في العالم. دونك يقول لنا وينها. دونك اسمح لي تشوف حمراء 36 52 001 او هذه هي حمراء الزوجة هذه فوالا. زيد عندي حمراء من بعد مور حمراء شنو عندي غافول. راني نشوف ليكرون الاخر هذاك البروغرام اللي وريته لكم. غافول عندي لوكيل. زيد شتا عندي تانيك لوكيل ماقال. هذا هو لوكيل ماقال هذه وهذا هو. بون اش غادي نديرو؟ غادي نروحو دوك نشوفو شكاين في لي زابروش تاع اليكانت. اليكانت الريح اليوم راه شويه نوريكم الريح اليوم ها فوالا. ميتار لوبسيرفاسيون هادي ميتيو تاع راه جاي 08 قليل ماشي بزاف وين حاجه تاع 14 كيلومتر ولا اون بليس فاريابل. راك تشوف فاريابل وين بون اش غادي دير راك فاهم. وغادي نحطو دونك 06 غادي نحطو في نشوفو لي بيست اللي كاينين ديجا. اولا نشوفو لي بيست اللي كاينين الو على اوبن شارت ليست. غادي نشوفو لي زابروش اللي عندنا. ابروش عندنا زوج تاع لي بيست. اولا عندنا 10 اي 28 10 اي 28. غادي ندخلو في لا بيست 10 اللي خرج فيها اي ال اس يخدم لنا خير اي ال اس. دونك هادي اي ال اس يغريك هادي ما تساعدنيش خاطرش هادي توصلك من هذا فيلنا. انا ماني جاي من النخ ماني جاي من الشمال راني جاي من الجنوب نجي من تحت. دونك فيلنا ما تساعدنيش تخدمليش. هادي تساعدني هادي تخدم لي. شوف ماقال النقطه اللي قلت لك عليها ماقال راه هنايا. دونك نجيو من ماقال ياك نجيو من ماقال نروحو دونك تشوف 126 هذا هنا ماقال خارج الخريطه راه هنايا انا مصوره لك هنايا. نروحو
التات نطراسو هنايا هكا نهودو دي ام 11 راك تشوف دي ام 11 هنايا نكونو على 3300 بيي ندورو لا فيتيس سيغتانمون ليميتي عندي ليميت كيلكو بار هيا 185 نو نقعدو في الارك 13 دي ام علاش باش ما نهربوش للجبال هنايا راك تشوف راني 3300 بيي هنا راك تشوف راني 3300 هنايا 3300 دونك الفيراج نديرو كون 3300 عندي جبل هنا راه 3400 راك تشوف العقليه دونك سي بور سا ديره تزير روحك سا سينيفي لا فيتيس قليله ياك نكون ديجا درتها مود ابروش وندور هنايا ونقدر بلاكس دو بيست ونهودو فوالا سهله تسمى لا بيست 10 صح سيدي الو على ال او ا ال arrivé غنديرو اي ال اس 10 قلنا اي ال اس 10 y اي ال اس 10 y voilà et l'approche اللي توصلنا لهنايا نشوفوها براها عندنا لي ستار هادي استرو ما تساعدنيش هادي اللي يجي من النور راك شوف استرو يجي من النور ما بوكس ما تساعدنيش تانيك اللي يجي من النور كالاس تاني ما تساعدنيش من النور جيرفو اللي جاي راك تشوف هنايا راه جاي من الاست هذا جاي من الايطالي ولا مود هكا ما تساعدنيش ماقال هيا لا ماقال ندخلو على ماقال هاي لا ندخلو على ماقال وفوتو هنايا فوق هالتي هذا هالتات دورو هنايا ونجي نحطو فوالا سهله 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 دونك ماقال دو ال هي الاسم تاعها ماقال دو ال نوصل ماقال فوق نيفو 90 راك تشوف الخط راه تحت 90 معناتها راني فوق نيفو 90 اوكي سهله مهله خاصني ماقال دو ال ماقال دو ال هي لا فوالا انسيري السلام عليكم فوالا تشوف كنت كملت ماقال بعد ماقال دخلت لحاجه اخرى صاي بلون دو فولتا يكمل اوكي زيد دروك هادي في النافيغاسيون ما كاينش اكثر من هكا دروك واش خصنا انيت ا ياك هذا انيت ا خصني انيت بي انيت بي قلنا ندخلو شويه باساجي هنايا راك تشوف نعيطو لصحاب لي باساجي نعيطو صحاب الكاربيرون نعيطو صحاب الكاركو كي تشوف الطياره من برا نوريها لك دروك راك تشوف ندور بها كاع الناس اللي لهم يكونوا هنا دونك نوري لك هذا فلايت فاكتور اللي مليح فيه في هاد العفسه راك تشوف تختار لي باكاج شحال دير عندك شحال من زون كارغو كاربيرون شحال تبغي دير باساجي شحال تبغي دير راك فاهم تختار مثلا هنايا بيزنس كلاس ايكونومي منا وتعمر كي تبغي راك فاهم اش غنديرو باساجي نديرو ماكسيموم 136 ياك كارغو نديرو مثلا في لافون هنايا وفي الوسط ياك 7 ومن بعد كاربورون 5 طن ما فيه الكفايه 5 طن توصلك سي با ان بروبليم كاين 300 كيلومتر 5 طن وقيلا ميم كتر بصح هادي خطر الاولى راني راح تماك خلي 5 طن زيد بيرفورمانس داتا هي لهنايا عندي زيرو فيول ويت تاعي هو لا 60.6 راك فاهم عندي السون دو غرافيتي تاعي هو لا 29.3 اوكي نجي هنايا ولا الحشيه الحال راه لا ميتيو راك تشوف فيها دروك هي ميتيو حقيقيه الميتيو الحال زعما كي ما باش يقولوها بالعربيه الطقس كيما نقولوا حنايا اللي داير يجيبه اونلاين يروح اونلاين يجيبه سيميلاتور ماشي زعما كان راني دايره ولا 29.3 فوالا ندخل هنايا كاربيرون شحال كاين نقلع الكاميرا على الكاربيرون ديجا نقول له يروح فوالا سهله ليا ونولي هنايا شحال قلنا كاربيرون عندنا 5 طن نديرو 5.0 هيا لا فوالا يقول لك كي نوصل يبقى لي 1 طن 4 كي نوصل هذا ما استيماسيون راك فاهم بون زيد ديستانس 212 مايل 1000 نوتيك اش بقى لنا تانيك بقى لنا نديرو شويه بيرفورمانس هنايا راك تشوف ال او ا ال مع واحد تشوف هنايا ال او ا ال ها هو لا ال او ا ال ياك
température LEAL هو الاليكانت نجيبها هنايا باش تصيبها فاسيلمون. température 28 QNH 1012. Tu vas voir le QNH 1012, température 28. Donc 28 QNH. لا شاني داير؟ راني غلط. ماش رايحين من عليكم، رايحين من ورا، فاهم؟ دونك كنت رايح ندخل المعلومات تاع وهران تاع اليكانت اللي يكونوا فوس على بالك. بصح بون لا ديستانس ماشي كبيره بيناتهم، ما نظنش كان يجي فرق كبير بصح فو ميو الانسان يحرز روحه. بون 29 تمبيراتور QNH 1008 في وهران. الريح شحال في وهران؟ 348 nœuds. Donc 348 nœuds. هاهي لا. زيد لو بوا كامل تاع الطياره هنايا شحال؟ لو بوا كامل تاع الطياره هو لا هذا كوبي كولي ندخلو هنايا. السون دو غرافيتي تاع الطياره 29.3. فوالا. لا بيست عنده غير لا 25 ما عندوش كاع لي بيست وارن، معليش سي با غاف. 150 راك تشوف هنايا فليكسيبل تيك اوف 65 دوغري. بون 65 دوغري سي وي. اوكي نروحو للبيرفورمانس اسيدي، ندخلو 150 زيد 150 فوالا. لي فولي غنطيرو بلي فولي 1 ونديرو البلان اوريزونتال نديروه في داون 0.2. هاهي لا برمجه هنايا. فليكسيبل تيك اوف قلنا 65 دوغري. غندير لكم في فليكسيبل تيك اوف غتشوفوا فليكسيبل تيك اوف سورتو من يكون الحمان كيما هكا شويه واعر يخي ديكولي غير بتسايسه، راك فاهم، ما تخشنش معاه في الديكولاج. كتكون افون يسمح لك، راك فاهم، بصح كي ما تكونش نطلعو حتى ل 2500 بي ونقصو لا بويسونس، نقصو لي غاز. لو كان يحبسنا موتور حدنا لا تمبيراتور اللي كاينه اليوم حدنا 1200 بي. فوالا رانا هادي هي. دونك نوع البروغراماسيون تاعنا كملت ياك. راك تشوف نيفو ماكسيموم اوبتيمال 390 بصح يبان لي شويه عالي بزاف 390 وما نعرفش. بون اي نحبسو نقولو هاد صحاب نقولو صحاب باساجي يروحو، راك فاهم، نقولو صحاب نوريك شنو ندير. اسمح لي غلط في البوطون تاعي. فوالا انا نقولهم يروحوا هادو متداورين بالافيون هادو، نقولهم يروحوا تشوا نبلع يروحوا بلع ويروحوا. دونك نولوا للطياره تاعنا اي بي نقلعوا نديرو شويه تشيك ليست خفيفه بالخف، نقلعوا لي موتور ونسهلوا الحاره شويه يبدا يظلم. دونك غادي نخوفوا شويه. بون لي بومب تاع لي موتور ما غاديش نسي هادو كلشي وكاع، غادي غير نروحوا المينيموم تاعنا ونقلعوا لي بومب تاع لي موتور شعلتهم كاع. فوالا بارفي كلشي راه مليح هنا كلشي راه طافي. نشعلوا لي ستروب لايت تاعنا نديرو اوتوماتيك، نشعل الضو ميم لا تاع لاتيريساج نبغي نشعلها، نبغي يكون الضو شاعل مليح. اوكي لي سينيو ديرجونس نشعلهم، نو سموكينغ، سيت بيلت. فوالا تيستي الضوا بلي تاع الضو راه محروق، فاهم. هنايا تاع هاد البوطون تسمح لك باش تيستي لا كلشي راه ما كاش اي بوطونه راها محروقه. دونك فوالا هنايا كملنا. نروح بالخف هنايا شحال قلنا في وهران؟ قلنا رانا QNH 1008. هنا خصني نشوف لي كونترانت تاع التيتود. قلت لكم دائما ندير لا ناف تاعي هنايا دينو. راك تشوف ديكولاج نروحو على اوسكار ونعطوها غوش. الفور ADF هنايا. زيد الى حاجه نديرها ما فاهمهاش ولا قولوا لي الخطره الجايه ركز عليها. كنا نيفو 250. هذه البلاصه تاع كوبيلوت ندير 80 هنايا. اسكو راني ناسي حاجه هنايا؟ لا ماني ناسي والو. لا بريسيون تاع لي فران باركينغ راه كاين، فران دو بارك راه كاين. غادي نشوف حاجه هنايا بالخف. قلعتي كاس. اوكي جو بونس بلي هادي هي وهذا هو جماعه قلعو. فالي راح تشوف هنايا، نجي هنايا ستارت.
فوالا بريسيون كاينه راني نشوف فيها هنايا ياك. نقلعو الموتور الاول دابا نروحو برا نشوفوه. راهي تعيل لي بلي الصون تاع الطياره راه هاود بزاف. راهي تعيل لي بون الا الصون هاود بزاف قولوا لي. بون الموتور هذا افيلبل. واه راهي تمشى. نقلع الموتور الاول. راهي تعيل لي الصون تاع الطياره هاود بزاف. صرات لنا مشكله في كم عاقلين في الفول الاول كنتو كاع ما تسمعونيش. بصح ما خصنيش تانيك ما تسمعوش كاع الطياره. بون راهي قلع الموتور زوج. خصني نشوف نوريكم بالخف التاكسي واي اللي غادي نديروه. ولا عجبكم اي فول ولا قولوا لي عليه. ها كيكون طويل نجم ندير لكم ديكولاج ولا تيريساج برك ولا بريباراسيون. فوا رانا مقارين هنا ياك. رانا هنا غادي نتبعو التاكسي واي هذا هكا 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 هكا. ندخلو هنا اي بام ديكولاج 3000 متر عندنا. لا بيست شويه قصيره 3000 متر ماشي قصيره مليحه لاباس بها 3000 متر. لو كان كنت زعما عندي ان فول بكلشي بلان التمبيراتور طالعه اليوم. لو كان عندي فول زعما باساجي 100% ليسونس 100% كلشي 100%. لو كان استعملت الاخرى تاع 3600 متر. بون غادي نديرو بالخف هنايا. قبل الديكولاج يقلي ندير فريناج ماكسيموم. نكلش على هذا. فوالا غادي نخرج لي فولي راك تشوف فيهم هنايا. غادي نخرجهم الان. فوالا ايروفران غادي ندير بوزيسيون ارمي. ندير تيستي لا كونفيغوراسيون هنايا. تيست راك تشوف هنايا هاد لا ليست يقدر تكون خضراء تكون نورمال. فوالا جماعه جو بونس هادي هذا هو. راك تشوف هنايا عندي كلايمب عندي ناف سي تري بيان. هو غادي يجريهم من نعطيه لي كوموند. ديكولاج نديرها على ما ومن بعد نعطيه لي كوموند. بون كون جا عندنا كونترولور ايريان نسقسوه. نسقسوه باش يعطينا لوتوريزاسيون دو رولي تاكسي كليرنس. يعطيك لوتوريزاسيون ويقول لك وين لا بيست تروح لها. ويعطيك حتى وين انت كي دير. يقول لك وين التاكسي واي يروح له. كيما هنا فورا يقول لك تبع تاكسي واي بي حتى لا بيست 07 ار. ومن بعد كي توصل لا بيست راك تشوف راني نشوف هنا بلاني باراليل لا بيست. راك تشوف هاي لا بيست راني باراليل راها ا دوات على دوات. ندور على دوات هنايا. راني في الباركينغ مازلت في الباركينغ. شويه تروح للتاكسي واي. فوالا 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 فوالا. ندور هنايا. بس مش راح طيح. جوبونس غادي نحطو في اليكونت في الليله. غادي نحطو في الظلمه. هاكا نحوز روحنا في لابروش ما خاطرش كاين الجبال وكل شيء. بصح مع ليالاس كون نحترمو لا غوت داريفي ونحترمو لي ليميتاسيون تاع لابروش تاعنا. يا با د ريزون بلي يكونوا كاينين دي بروبليم. قولوا لي راكم تسمعوا لي موتور مليحه. Caution on taxiway on taxiway. وي صاي عباك علاش كي تفوت 40 نو نتايا ماشي في لا بيست يقلع لك هاد لالا. تروح تبان له بلي راك باغي ديكولي راك فاهم. بس ما يفكرك بلي ماكش في لا بيست.
ويعلاش هي مبالغه في لا فيتاس تاع التاكسي تاعي. يا باش ما نخليكمش تقراو راك فاهم. دونك بعض لي زافيون جو بونس ليربيس 350 ولا 380 عندهم ميم ان ايكران يوري لك فيه التاكسي ولاك راح فيهم وكل شيء، زعما عندها دي كارت ملاح يخرج لك لايف يخرج لك لايف وراك رايح. خاطرش هي في لي زايروبور كومبليكي من المحتمل تودر تقدر شحال دي بيلوت يتودروا دي فوا. على هذيك كاين هذوك لي فواتور هذوك فيهم فولو مي كار دي فوا يرسلوهم لهم فولو مي كار يرسلوهم لهم على تور دو كونترول من يعرفوا بلي السيد شويه راه مودر ولا روتينغ صعيب عنده باش يروح بلاصته يعاونوه بالفولو مي كار. فوالا غادي ندخل لا بيست. راك تشوف المونشار وين راه هادي تعطيك الاتجاه تاع الريح. نوريك واحد العفسه هنايا دوك نوريك واحد العفسه قبل ما نديكولو نوريها لك في الخريطه باش تشوف الدقه دي فوا تاع السيميلاتور. فلايت سيميلاتور 2020 اللي غادي يخرج خير منه في الجرافيزم هادي سي كلير، بصح جو بونس كو يليق له وقت باش عام من عام باش يلحقه في لا كاليتي تاع لي سيستم. لاربوس تاع اللي كاين في ايربوس كاين في بوينغ تاني كاد لا فوا تقول لك راك رايح، هي باش تزيد لك في الويرنس تاعك باش تعرف كال بيس راك فيها. باش على خاطر صراو دي اكسيدون على اساس الناس ما كانوش. راك تشوف المونشار راه هنا كي تجي تشوف هنايا راك تشوف يحترم الخريطه يعني راه مصور لك هنا وحنا رانا مقارين. دونك غادي نديكولو ونطلعو نيشان. بون قلنا ديكولاج فليكسيبل ياك هضرنا قلنا ديكولاج فليكسيبل ياك نديره فليكس. شوف هنا نديرو في هاد لا بوزيسيون فليكس غادي يدير الحس على خاطر الفريناج. فوالا نقلع الفخا صاي قلعت الفخا خرج هادي باش تشوفو مليح. راك تشوف عندي الفوق ادروات هنايا يقول لي فليكسيبل تمبيراتور 65 يعني كتب عليه مكتوب لي تمبيراتور هي 65 اسمها هو ما يعطيش لا بويسونس ماكسيمال تاع لي موتور. ديكولاج 150 لا بيست شويه معوجه 150 نبدا نجبد معليش شويه ريح معليش سايسه فوالا 150. عندي فاريومتر بوزيتيف هنايا ندخل تران داتيريساج فوالا انا نطلعو راك تشوف 850 بيي على لا راديو التيمتر à 2500 بيي يحبس ما يعطيكش يروح اكثر من 2500 بيي. وهاد الاس راك تشوف فيه هنايا سي وين ندخلو لي سلوت. راك تشوف لي سلوت هنايا اس لي فولي راه بوزيسيون 1 بلس اف ندخلهم في هاد لا فيتاس. دونك فوالا خاصه باللي نرد لي مانا دي غاز البوزيسيون كلايمب غادي ندمر شويه المونش لتحت غادي نهود بالك ل10 ولا عاد باش نقصهم نديرهم كلايمب. فوالا نعطي الكونترول بيلوت اوتوماتيك فوالا غادي هو يتبع هاد لا روت هنايا اس دخل لي فولي راني في كيو ان اش خصني نروح للستوندار فوالا الالتيميت تاعي الستوندار حنا دايرين اغوش نزيد هنايا في نزيد هنا في الشونتاي باش تشوفو
غادي انترسبتو هذا لاكس تاع بحري. انا رايحين البحري دروك، انا خارجين البحر فات. فوالا نخرجو فوق الغيم. حاجة نسيتها الساعة تفكرتها دروك، خليت لابي شاعلة، سي با بروبليم، بصح خير نطفيها. فوالا دونك لو كان ندور نشوف برا شكاين، راك تشوف راها غيام بهذه لا ميتيو الحقيقية اللي راها من جهة وارن. جيسبر تكون شوية خير من هاكا فوق اليكانت من اوسلو. راح تشوف عنا انا طالعين هنايا، غادي ندورو ادغوات نروحو البحري ومن بعد نروحو الحمراء. هذا تشوف فيه الريح راه جاي من 258 دي نو. نجم ندير ميزاجور للريح تاعي هنايا، انيت ويند. فوالا نوريكم الافيون برا. راح شوف رانا السمش راها طيح، وانا هنايا رانا رايحين فايتين على لي كوت الجيريان. رانا بروبابلومون نوريكم وين رانا لا تبغوا. ورانا لا ماب، نوري خويا لا ماب. هاي لا ورانا رانا فايتين في تناكديل. راك تشوف في تناكديل رانا رايحين لسيدي بن يبقى ونخرجوا فوق رزيو. راك تشوف غادي نخرجوا فوق رزيو، ما نوصلوش لمستغالي، غادي ديريكت مستغالي تبقى هنا، حنا غادي ديريكت ندراسو هنايا ونخرجوا على البحر. راك تشوف لو كان عندنا فلايت سيميلاتور 2020 في البور تاع رزيو، تشوف هذيك الشعاع على بالك وما عرفت. فوالا الى انترسبتي، وصل البوان دانترسبسيون تاعو ياك، وراه رايح دروك وين؟ راه رايح ديريكت البحري. الساعة هنا راه عندنا 18h33. وكي نجي نشوف هنايا بلان دو فول غادي نوصلو ا 19h06. قضية تاع 19h06 غادي نوصلو من على نص ساعة. راك تشوف الفول هذا تفوت الوقت تاعك بلوس الوقت نتا تبريباري كو نتايا طير. دونك من على نص ساعة غادي يحط. دونك كي تجي تشوف هنايا نوريلك غادي نلحقو لالتيتود دو كروازير تاعنا فوق حمراء. راك تشوف نيفو 250 غادي نلحقوه نكونو تقريبا فوق حمراء، ومن بعد شويه ماشي بزاف، واحد 40 ميل نوتيك. راك تشوف بين هنا وهنا كاين 40، هنايا واقيلا افر تاع 30 ميل نوتيك نبداو نهودو. هذا نوريلك كيبانو هاد لي بوان. راك تشوف تي سي توب اوف كلايمب ياك، تي دي توب اوف ديسانت. دونك قبل حمراء 18h42 نوصلو في التوب تاع لا مونتي تاعنا، نوصلو نيفو 250. دقيقة موراها نوصلو الحمراء، ومن بعد 5 مينوت غادي نفوتوها على فيتيس على التيتود دو كروازير. واحد راك تشوف 32 بلس 4 في حسبة تاع 36 نوتيكال. نعاودو نبداو لا ديسونت تاعنا. ماشي حاجة كبيرة. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحبس هنايا التسجيل ونعاود نبداه في من نقربو لا ديسونت. غادي مور حمراء من نوصلو هنا عند لا ديسونت نعاود نبداه.